السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. معاكم أخوكم حسن سعيد ياسين من قناة وقناتكم قناة صيادين المنوفية حسن ياسين. احنا النهاردة إن شاء الله هنبتدي صيد بالريم. حسن سعيد معانا أكل إيه؟ بسم الله ما شاء الله. بسم الله، الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. اشتغل سعيد. الله أكبر. إيه ده لطش ولا إيه؟ الله أكبر الله أكبر. بسم الله. إيه يا ابن الحاش يالا؟ لسه الخيل بتاع ديك يالا. الله أكبر الله أكبر. بسم الله صل على النبي. بس اصبر اصبر. ايه اللي ده عمله كده في الخبة يا ابن اللذينة؟ اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. صل على رسول الله. بسم الله يا عم اجمد بقى. اجمد عشان ايدي. اللهم صل على النبي. بصوا يا جماعة، ريمة ايه؟ ريمة. الريمة ما بتاكلش الا بالنهار، نادرا ما تاكل بالليل، وبحرنا ما حدش بيصطاد فيه ريمة نهائي. فانا قلت اجرب النهارده. كنت في الشغل يا ريمة، كنت في الشغل وايه، وقلت لقيت حوض فيه ريمة، حوض مكن. بسم الله. لقيت حوض مكني فيه ريمة، فقلت اما اجرب ريمة النهارده. جربت بالنهار، كانت اكل بسيط كده. كنا بعد العصر، قعدت حوالي ربع ساعة او تلت ساعة، ما لقيتهاش بتاكل زي الغلة او الطعم. معانا اكل كمان اهي. اللي عاوز يصطاد ريمة يصطاد في الجسر وهو على العال، ما يوطيش قوي. ما يوطيش قوي، هيخليه عالي، يعني كله حوالي 30 سم 40 سم بس. قرب شويه سعيد عشان الصوت. 30 40 سم كله، العوام بالرصاص بالوش 40 30. ويصطاد في الجسر. الذكر دلوقتي ماشي في الجسر مش تحت، لغايه لما الجو حرر. اول ما الجو يحرر هينزل تحت، الميه دي تسخن قوي، هينزل فين؟ في الميه الساقعه تحت. طول انت بقى زي ما انت عاوز اصطاد تحت، بس هو الجسر احسن يعني. انا اكبر سمك جبته في حياتي من الجسر من قدام، بعد متر ولا متر ونص من الجسر. عندنا بقى الريمه. الريمه تعتبر ببلاش. انت بتروح حوض بتاع مكنه او حوض طرمبه ولا حاجه، بتلاقي فيه ايه؟ الريمه دي بغزاره يعني. هتشتري ريمه، الورقه هتكفيك يوم او اتنين ب 5 جنيه ولا حاجه، ولا ب 6 جنيه. هي ب 6 جنيه عند محمد السبكي في النوم، او عند الشيخ عمرو برضه في النوم، 6 جنيه او ب 5 جنيه. اهو انا جايب ريمه اهي، وريمه فص مش هتلاقيها عند اي حد، يعني الريمه الفص دي اهي، ديت في حوض مكن اهي. الريمه لونها عامل ازاي، وشوفوا طريه ازاي، بص طريه ازاي اهي. الريمه ديت من انظف انواع الريمه اللي شفتها في حياتي، وسبحان الله طبيعي بقى. هما بيعملوها في حواض، الصينيين دلوقتي بيعملوها في حواض، بيربوها في حواض حالب ديت، ويعملوها لنا ورق ويبيعوها لنا. دخل في كل حاجه الصين دول. انت لو قدامك مكنه ري ولا حاجه على ترعه ولا مكنه معين، هتلاقي في الجدران الخرسانه او الطوب هتلاقي فيها الايه؟ الريمه دي. هاتي. وانا عاوز اوريكم طعميه برضو، اللي يعرف، اللي عشان يعرف يطعم ولا حاجه، اللي ايه يطعم مننا في الله. اوريكم طعميه دلوقتي ازاي بنطعموا الايه؟ الريم. الريمه اهي، الطبل القديمه، الريمه اهي.
بتجيب ايه طرف زي ده كده اهو، شايف اهو الطرف اهو، والسن اهو، نور يا سعيد، السن اهو، تروح جايب الطرفين كده على الخيط من بره، تروح واخد ده كده ولف على الصناره اهو اهو اهو. فاضل معانا الطرف التاني، تلفه كده وكمان واحده كده عكس يعني الاتنين اهو. بقت التطعيمه، تروح جايب الشويه ده هم وتطحن كده اهو، بقت تطعيمه الرمال. وانت قاعد بتصطاد بالليل بالذات مشي الصناره، يعني لو في رقروق هوا ولا حاجه بيبقى حلو، مفيش رقروق هوا مشي انت الصناره. احنا عندنا اهوت فيه رقروق هوا شغال، هو ساقع بس بيمشي الايه العوام، فالعوام مشي يبقى الصناره ماشيه تحت. السمكه اللي هي راقده في اتجاه الجسم بتتغذى بقى على الجفر بتاعها، بتشوف دي ماشيه وهو بينفش في الميه. يعني الريمه انا لسه قاطعينها دلوقتي، لو وريتها لكم دلوقتي هتلاقيها غير لما طعمها خالص، نفشه في الميه اهي، ما تعرفش تجيب الطرفين من بعض اهو. بقت عامله ازاي؟ نور سعيد كده، بقت عامله ازاي الرمه. في واحد من الصيادين اصحابي قال لي الرمه مش هتنفع في بحرنا لان محدش بيصطاد بيها ومحدش جربها. قلت له هو بحرنا منه فيه سله وميه واقفه، السمكه واخده على الريم، يعني هي بتاكل ريمه طول حياتها. قال لي لا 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 مش هتاكل لان الميه واقفه والريمه عاوزه ميه تسريح فانا قلت اجرب، وهو الطعم غالي وانا مش لاقي طعم بصراحه. طعم الكيلو ب 200 جنيه، وصل 200 جنيه دلوقتي واحنا لسه ما بدأناش الموسم. امال في شهر 7 وفي شهر 8 هي ب 400 جنيه، يعني حاجه بقت صعبه جدا. والجماعه بتوع محلات الصيد بيستغلوا استغلال فظيع، بيعملوا لهم كل واحد 3 4 مزارع، ويجوا بعد كده يتحكموا في اللي هياخدوا الايه طعم في الصيادين اللي زي حالتي. انا كنت عامل مزرعه والمزرعه كان حصل ظروف كده، والمزرعه ايه سويت عنها في الميه حوالي ايه 10 15 يوم فماتت. كان فيها حوالي كيلو ونص طعم ولا كيلو طعم، جبنا ايه من عندنا من حته يعني وراح. هعمل ايه؟ ادي بديل، وبديل الحمد لله اشتغل. احنا جايبين سمكتين حلوين بيه. انا لسه فاول الليل اهوت. النهارده كام يا سعيد؟ ثلاثه كام اربعه ولا هو اهو ده 17 واحد اهو. ده سلطان اهو اللي ما بياكلش الا في شهر 8، ده جاي منها برضه بالرين، وجاي بالليل مش بالنهار. يعني لو واحد قاعد بالليل بالنهار هيجيب سمك حلو. وادي اهو بولت اهو، ده السوق، وادي كمان بولت اهو. انا مش هطلع بقى اللي في العيشه كله بقى، هو الحمد لله شويه حلوين يعني الحمد لله بالرين. واصبر على الرين، مش هيجرى حاجه اما تصبر على الرين. انت قاعد، انا فارد 4 عيدان وفي عدل لسه بره، بس انا قلت افرض 4 عيدان لان مش ضامن الاكل. الاكل اشتغل بيه، فهي بطيئه شويه يعني كل نص ساعه اما تديك اكل حلو، مش وحش حلو. هي لو في الموسم والريمه كده بتاكل، لا ممكن الواحد يطلع له 10 15 كيلو سمك ان شاء الله يعني، والموسم شغال حلو. يعني في منزل عند قابلنا في القف عند ابو عبد الله النفري ممتاز للريمه دي، لانه عالي والريمه بتحب العالي، يعني بتحب السمكه اللي تشبط في العالي دي بتاكل ريمه حلوه قوي، احسن من السمكه اللي في الغويط. انا عندي هنا المنزل غويط. انا مش عاوز اطول عليكم في الفيديو، ولو حد عاوز ريمه ولا حاجه وعاوز يصطاد يجرب ريمه ومش لاقي، يجي لاخوه حسن وانا تحت امره اجيب له ريمه من غير ولا تعريف. ولو عجبكم الفيديو اعملوا لنا لايك كويس كده زيكم، لايك حلو واشتراك في القناه. الله، والسلام عليكم ورحمه الله وليلكم سعيد.